تفاؤل. والله على فكرة يا رجال بغص منك. معلومة. ايوه بالنسبة للمكان. لا احمد تعال كذا. ما ادري توافقوني الراي ولا لا. وش رايك؟ مركز سرور. سلمت والله. وينه؟ دائما اجي احصله وين؟ هنا. اضيعه القاه هنا. الله يسلمك. انزل صدق والله امس قاعد ادور له بالفراش وكذا وادور حلو وادور له وادور ونقوم انا وابو سيد هذا على الدخلة هذه. ها؟ والله اعطيه 52 صراحة. لا تقول. بشوف والله بشوف. لا مو بذا. لا ما مو والله عزوتي والله اني مشبه عزوتي عزوته. قومت عزوته وندور له لقيناه. شوف الوفاء بطانيته وفراشه هنا وسميته مركز سرور. اذا قلت لكم يا شباب وين نتجمع؟ مركز سرور هنا. خلاص ترى سمعت يا شباب. اتفقنا؟ تأيدوني الرأي ولا لا؟ وينك؟ تأيدوني صح؟ الله يسلمكم. حطيته مركز سرور. مركز سرور. ركاز؟ سرور. مركز سرور. مركز. هذا مركز سرور. والله يحييكم. الله يسلمك. بس اذا انت مانك موجود نجي. اسمح لنا. لا لا المحل محلك. بيض الله وجهك. المحل محلك. لا ما اقفل الباب انا. الله وجهك. بيبانكم شر. البيبان فاتحة والله يحييكم. بلا بيبان. الفاتورة في طيق. طيب لا في طيق ذي بيبان. لا ما بدل عشان اللي بيدخل مع الشباب. حلو هذه كيف سويتها عشان يكون جاي يا ربي. اوه يا معلومة تنجح. نقلت تفضل. لا كرم من اي مكان ادخلها. طيب نبي نكون لحظة عشان تدشين هذا المكان نبي نسمع شيء بصوتك عشان تدشين. والله صادق علي والله ما كذب ابو سعيد. وكثر في الكراسي تكفى يا سرور عشان ضيفانك كثير. اي والله حبذا انا بعد تسوي قاعد. والله انك صادق نبي نجيب كراسي لازم. ايوه نكثر بنجيب لك هذيك والله. اي علي وين الكراسي؟ احنا نبغى احد يحلف يقول اجلس محلي اجلس. اي لا لمحت قلت كذا تكيت على صالح. لا لا والله ما اجي والله انت بعدين نجي. حلف هو ما لقيت هو لانه حلف. يلا اسلم يا سرور اسلم. نبغى تدشين كذا بسيط. ما كثر الله من الباب. على مركزنا اجتمعنا نحن وسود العيون ما ظني سرور. ايه ايه الله يحييك صالح. خيمة علي كابتن صالح. كابتن صالح اللي ما اي مكان هنا مرحبا. في تدشين هنا الله يهبها في وجه العقل. في تدشين هنا. خذ راحتك نسمعك من مركزي. يلا لا تعال تعال بالله ندشنا ونروح. ندشنا ونروح على مركز تدشين علي مركز سرور. مركز سرور بس بندشنا. وين طيب صحيح صحيح. يلا عندنا تدشين. يلا وقفوا يا شباب وقفوا عشان التدشين. وقفوا يا شباب وقفوا. لا اجلس لا اجلس. لحظة وقفوا نوقف التدشين لازم نوقف. لا خلينا نجلس خلينا نجلس عشان الكتب تشوفنا يا شباب. طيب عشان الكتب تشوفنا. طيب هذا عزوتي يا شباب اول شيء اعرفكم فيه. يلا والله الله يسلمك. انا اطلقت عليه عزوتي وانا اطلقت عليه المحزم المليان مع احترامي للاسم القوة الثاني لكن هذا عزوتي. وهذا طنيختي يا الربع. يلا نبدا يا شباب التدشين. الله يسعدك. اسمح لي يا صاحب المركز في هذا التدشين يا الربع قبل ما حد يتكلم. يا صاحب المركز لو سمحت بس انا اولى من يفتتح هذا شو اسمه المركز بما اني يعني عزوته. حاب ابدا في قصيدة يعني. يستاهل والله. اسمع القصيدة فيك هذه يا الطنيخه. الله يطول عمرك. يقول سرور يا الطنيخه يلي من بين المطانيخ مطنوخ. طوخ لحظة ما جاكم. اصبر باقي قل كلمة كاملة. انت من ذو الطنايخ اللي من كل مطنوخ انت مطنوخ. مطنوخ سلامتك. والله ما قيله بحقك. والله هذه الله يسعدك. حياتك في حياتي مثل حياتي. اجتمعنا على مركزنا اجتمعنا نحن وسود العيون ما ظني مجنوني سرور ما ظني مجنوني سرور قد جن بعض جنوني على مركزنا اجتمعنا نحن وسود العيون ما ظن مجنوني سرور قد جن بعض جنوني. ايوه على اجتمعنا نحن وسود العيون. من صالح القحطاني الى من؟ الى الشهري. يقول لك يلا الاقوال يلا دلنا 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 على الحق ما غيرك دليل. خالي قال من ماء وطين لو يدور الفلك مليون عام. شيخنا سرور ولا غيره بديل. الله يسعدك. اتفقنا كلنا حياتك من صالح القحطاني للشهري. الله عليك. هذه يا عيال اللي بيطبخ لكم بكره تصويت لي. الله يعطيكم العافية حق القصيدة. انت الذي انت الذي انت الذي صح لسانك. انت الذي سلامتك. سلام ولا استلام. علمنا عشان نعطيك كلمة.